والله يا جماعة اللي أنا بشوفه من النادي الأهلي واللي بيحصل فيه ده كتير قوي. يعني اللي بيحصل من الأهلاوية بالذات أو إدارة النادي الأهلي أو لعيبة الأهلي كتير. الناس دي محصلة من الغلط بطريقة غير طبيعية، يعني اغلط ومش هتتعاقب. هم خدوا على كده وفي دماغهم إن ده الطبيعي والعادي طالما أنا بلعب في الأهلي. أنا عندي سؤال بسيط بس، انت دلوقتي شايف نفسك اتظلم مع ان ما انت ما اتظلمتش، لان لما لجنه تحكيم كامله برئيس لجنه تحكيم اجنبي يطلع يقول انت ما اتظلمتش وقرار الحكم صح، يبقى انت ما اتظلمتش، يبقى مفيش اي ظلم حصل. لان هي حصلت قبل كده كتير قوي وما اتحسبتش. سيبك من لقطه ياسين مرعي، هتقول لي خبطت في الارض، سيبك من لقطه ياسين مرعي، خلينا في لقطه تانيه يا سيدي. في ماتش اسبانيا وفرنسا او المانيا مش فاكر، الكره اللي جت في ايد كوريا يعني كلنا عارفين، دي ما تحسبش ضربه جزاء ليه؟ نهائي الدوري الاوروبي روما واشبيليا ما تحسبش ضربه جزاء ليه؟ ودول من بطولات بحكام احسن مننا 100 مره، بطوله احسن بحكم احسن. انما الغريب واللي مش منطقي يا جماعه واللي لازم يتوقف عنده والله طريقه تعامل لعيبه الاهلي مع الحكم، اداري الاهلي مع الحكم اللي هو كابتن سيد عبد الحفيظ، طريقه تعامل الاداره في البيانات اللي بتطلعها وبتهد في الحكم، وانت ازاي تمد ايدك وازاي تشتم اللعيبه. هو مين اللي قال لي هو شتم اللعيبه؟ انا ما شفتش حاجه من دي، ما اعتقدش. اصل معلش في الكلمه، شتم الشناوي، طب ايه اللي دخل الشناوي الملعب؟ طب يعني انتوا شفتوا ان هو شتم الشناوي؟ ما شفتوش الشناوي وهو بيديله بالقلم او بالقفا؟ ما شفتوهاش؟ ما شفتوش سيد عبد الحفيظ في الفيديو وهو بيقول له يا ابني كذا؟ مش هعرف اشتم طبعا، هو قاعد يشتمه في الفيديو. ما شفتوهاش؟ ما شفتوش سيد وهو نازل الملعب والحكم كاتب في التقرير بتاعه ان سيد عبد الحفيظ جه قال له بالنص احفظ الوش ده عشان انت مش هتشوفه تاني؟ طب ما كل ده حصل. اداره الاهلي بقى المحترمه الموقره بتاعت ان احنا لازم كنا انسحبنا من ماتش الزمالك عشان نخلي التحكيم في مصر يمشي صح، عشان نعدل الميله في مصر، مع ان التاريخ كله بيقول لي انت المستفيد من التحكيم. دوري حسن شحاته كره تسلل من نص الملعب، السنه اللي فاتت في 10 12 لقطه ضربه جزاء نادي الاتحاد على كور ضربات جزاء بتحسب. ده السنه دي سيراميكا دور اول لها ضربه جزاء، الكره اللي زق فيها اسلام عيسى. يا عم سيبك من السوبر، مش هنحسب حاجه في السوبر، مع ان حكم الفار يومها كان محمود عاشور اللي هو حكم الفار في ماتشك مع سيراميكا اللي فات ده اهو. لا ويوم السوبر ما استدعاش الحكم، انما يوم ماتشك مع سيراميكا استدعى الحكم عشان ضربه جزاء ليه؟ فمحمود عاشور اصلا لجنه الحكام اتكلمت عليه، ما اتكلمتش على محمود وهو في الحكم. انا مش فاهم، كل سنه هتقعوا فيها في حاجه هتجيبوا المشكله في التحكيم وتقول لك انتوا اللي عايشين في المؤامره. يعني ايه المؤامره؟ ان انا بتكلم على التحكيم بس معاك انت ان انت بتتكلم على التحكيم فده حقك. طب ما انا بتكلم على حق، هو حد حصل فيه اللي حصل في الزمالك؟ انت فاكر كوره احمد سامي ده طار قال انا الجون وطار اترمى صدها؟ فما تتكلمش على حاجه هي ما بتحصلكش، انت ما بتظلمش. انت واخد بطوله افريقيا من الصفاقسي بالتحكيم، يا ده حتى العرجون اللي انتوا اتكلمتوا عليه في النجم الساحلي في الزمالك كنتوا فاشخينهم تحكيم، يا ده حتى ايد انرام ومحمد فضل جايب جون بايده برضه. ففي ايه؟ ما انتوا كله اهو هياها. انا مش فاهم والله، هنفضل في دوامه ان كل ما الاهلي يبقى واحد يجيب مشكله في التحكيم وفي القرار، لا وبتصعدوا الموضوع وتهديدات مباشره ومش عارف ايه. انا مش عارف الاتحاد بتاع الكوره ولجنه المسابقات ساكتين ازاي، انا مش فاهم والله. بس والله اللي عايش في نظريه مؤامره هم جمهور الاهلي، لان ده اوحش باد لوزر في التاريخ.